صحاب باك ما بقى لكم والو. علاش خاصك تقاتل؟ انا درت هاد الفيديو باش نوضح لك كيفاش الناس كيشوفوك من بعد النتيجة ديال الباك. بعد علاش خاصك تقاتل؟ ماشي باش ترضي شي واحد، ولكن على ود راسك وعلى ود الحلم اللي كيدور في راسك وانت ناعس، وعلى ود داك الدري الصغير فاش كنتي صغير كنتي تقول غنكبر غنولي غندير شي حاجة، غنولي شي حاجة كبيرة. ودابا راه خاص تعرف بلي راك وسط واحد المعركة حقيقية. دابا الضغط والخوف والعياء كلشي كيدور في راسك، ولكن خاص تعرف واحد الحاجة، الباك ماشي نهاية العالم، ولكن يقدر يكون بداية لحياه جديدة. كنقولها شحال من واحد، وبداية الفرصة. كيقول لك بنادم انا ما شديتش الباك اش غيطرا، اش غيطرا كاع، ما يطرا والو، راه تبقى الشمس كطلع من هنايا حتى الله عز وجل الامر ينهيها، وغيبقى الصباح يجي، غيبقى العيبه تجي. ولكن انت تخيل معايا دابا 2025 ما عندكش الباك، يلا شنو غدير؟ دير centre ب niveau bac، ولا غتمشي للشركة توقف قدام البيبان كل مرة؟ وحتى القليلة دابا تكون دايرة centre فيه عامين، القليلة دابا خاص دير centre، حيت داك الباب اللي غادي تفتح لك ويدخل العالم اللي كتحلم به نتايا راه بهاد الباك. علاش؟ حيت المغرب فيه هكا، وكاين دابا عنده الماستر وما كيدير والو. عاد انت ما عندكش الباك وباغي دير، اش غدير؟ هي الارزاق بيد الله، انت ماشي ضروري تجيب القراية، ولكن نكون قاري، ماشي على ود باش نخدم، نكون قاري. تقاتل بعدا غير على ود والديك اللي كيضيعوا معاك، تقاتل على ود ديك اللحظة اللي غتشد فيها ديك النتيجة وغتجي انت ناجح مثلا ولا ساقط، الله يحفظ البنادم ناجح، شنو غتقول؟ شنو غتكون ردة الفعل ديال امك؟ تقاتل على ود والديك، تقاتل على ود راسك اللي بغى يفرح ويبكي ديك الفرحة، يبكي ديك البكي ديال الفرح. عارف ماشي ساهل، ولكن اللي راه باغي يوصل راه يوصل، وداك الشيء ما كيجيش بالصدفة. تقول لي النقلة وداك الشيء، حتى كاين اللي معول لا النقلة مشات لتما وحيدوها ليه، يبقى يبيض في عيني تما. راه بالنية وبالاراده غتبقى تقول ما غاديش نطيح قبل ما نجرب كل شيء، واخا عارف ما بقى لكم والو، غنجرب نقرا نشد وطنيات نخدمهم. الا خدمت وطنيات غيديوني للمشكل اللي عندي انا، بحال دابا في ال SVT الا خدمت انا في الوطني ديال ال SVT غنخدمو كامل، غنلقى عندي مشكل مثلا في ال mitochondrie، غنمشي لل mitochondrie نراجعها، الوطني هو اللي غيديك المشكل اللي عندك. ماشي ضروري تكون ذكي، ولكن ضروري تكون انت اللي ما كيستسلمش، غتقاتل باش تنجح وتقول غدا انا وقفت فاش طاحوا بزاف وانا فخور براسي، وتضحك معاك والديك. وتخيل دابا معاك غير دوك اللي ما كيحملوكش في العائلة فاش غيشوفوك ساقط، تخيل معايا يلا غيشوفوك ساقط غيقول لك هاني ماشي مشكل، ولكن هما في الداخل ديالهم راه ناشطين، وامك مسكين باركه كتشوى بديك الفقصه. تخيل معايا امك كتفيق طيب لك فطور واخا عاد عندك 18 عام، كاين اللي كطيب ليه مو الفطور، كاين اللي مدرسه بعيدة عليه با ديما عاطيه فلوس. وتخيل معايا وتجي ساقط، شنو انت في الحياة؟ بحال شي بغيل هكا تمشي وتجي. ديما يكون عندي واحد الهدف، نتيق بالله عز وجل، نوض ما عادش كيأدي الفجر دابا مع 4:39، مع 54 ولا 49 دقيقة فايق من تما. وحتى انا فاش كان عندي الباك راه كنت كنفيق مع قبل الفجر، وكنا دابا هاد الوقيته راه مجموعة انا والدراري في واحد الدار، وكان الحفاظه والقرايه والله العظيم بالرب، واخا ما جبناش شي نقاط ولكن كنا مقاتلين عليهم. عارفه راه جايب براسي، ما كايناش غرام ديال النقلة. اذا الدراري نتيقوا في الله عز وجل، نصليو صلاتنا والحفاظه ما كاينه الكريد. دابا ما نهودش راسي تقول لك سير ارتاح، ما كاينش الراحة. الراحة نهار غادي ندوز الامتحانات كاملين، العشية ديال النهار الفلسفة والامتحان الاخر غنمشي للبحر كاع، انا نمشي ندور نبدل المدينة كاع. المهم هاد الايامات اللي عندي فيهم الجد، نكون فيهم sérieux، نكون فيهم sérieux. الله يرضي عليكم الدراري، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.